بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنبدأ مجموعة من المحاضرات على موضوع الانجينيرينج ايكونومي من زوايا مختلفة، وأحاول إن أنا أنزل مزيد من المسائل محلولة بإذن الله تعالى. السلايد اللي قدام حضراتكم هو مأخوذ من كتاب الانجينيرينج ايكونوميك اناليسيز الطبعة 11، والمؤلف هو دونالد جي هيومان. بيقول لك ان الايكونوميك ايكويفالنس فيود از مومنت دايجرام. بالنسبه للزملاء المهندسين ميكانيكا ومهندسين مدني، احنا فاميليار بموضوع البندنج مومنت والشير فورس وازاي تقدر تحسب بندنج مومنت الكاميرا. فالابروتش المقدم بيقول لك هناك تماثل بين موضوع الكاش فلو اللي هو الانفلوز والاوت فلوز، المداخيل والمخرجات لما بتترسم على التايم تيبل اللي هو من 0 إلى n، وتمثل سواء كان عندك دخل فبترمز إليه ببي بلس بيبقى سهم إلى أعلى، ومصروف يبقى سهم إلى أسفل في البريزنت فاليو بي، ومطلوب مثلا إن أنا أجيب الفيوتشر فاليو اف، سواء كنت هسدد يعني خدت قرض من البنك وهسدد، فيبقى الاثنين الاشاره بتاعتهم معاكسه. اذا انت دفعت يبقى اوت فلو يمثل ببي بسهم الى اسفل، واذا انت سددت البنك في الاف يبقى هتاخد فلوس، يبقى ممثل بارو الى فوق. فبيقول لك اذا انت اعتبرت ان الكاش فلو هو عباره عن مجموعه من القوى دائما عموديه على الاكسس، فإن التايم بيريود هيكون المسافة على الأكس اللي أنت بتحاول تجيب بندنج مومنت على هذا الأكس في نقطة من النقاط. لما احنا بنحل مجموعة من القوى اللي هي الغير معلومة، بنعرف إن المومنت دايجرام يسبب إكوليبريم، بس الكلام ده بالنسبة للنقطة من جميع الاتجاهات. عشان الكاميرا زي ما احنا عارفين البندنج مومنت دايجرام بتبقى كلوك وايز وانتي كلوك وايز عند نفس النقطه، فاذا اعتبرنا خدنا السميشن فيبقى عند النقطه دي السم بتاع المومنت بيساوي 0. بيقول لك احنا عاده بنحسب المومنت باستعمال قاعده الرايت هاند رول، سو ذات ان الكاونتر كلوك وايز بوزيتيف اللي هو عكس عقارب الساعه بيكون موجب، وهناخد الكلوك وايز we are assuming that the clockwise rotation positive. ايه التكنيك اللي هو استعمله؟ هننتقل الى الشريحة الثانية. بيقول لك اولا بالنسبة للقوة، اذا كانت القوة اكبر من 0 وطالعة لفوق فهي بتمثل ببلس قيمتها. فاجيب المومنت عند مين؟ اذا كانت النقطة على يمين القوة، بالتالي البندنج مومنت بتاعي هيكون في يعتبر كلوك وايز، يبقى هيكون بوزيتيف، يبقى المسافه لفوق المسافه الى اليمين والقوه الى فوق هيبقى الحاله بوزيتيف. وهم 4 حالات. الحاله الاولانيه اللي هي المسافه لفوق والنقطه اللي بيجيب عليها المومنت على اليمين. طيب الحاله الثانيه ان القوه الى اعلى وبالتالي تبقى بوزيتيف، لكن النقطه اللي بجيب حواليها المومنت الى اليسار، وبالتالي المومنت هيبقى نيجاتيف، لان عندي ان القوة الى اعلى بوزيتيف والمسافة الى اليسار نيجاتيف، فيبقى انتي كلوك وايز الروتيشن، وبالتالي تبقى المومنت نيجاتيف. ايه الحالة الثالثة؟ ان القوة الى اسفل، باخدها بماينس الفاليو بتاعتها، النقطة على اليمين، فالحاصل ان هي القوة هتلف في الانتي كلوك وايز، وبالتالي البندنج مومنت بتاعها هيعتبر نيجاتيف في بوزيتيف بنيجاتيف. طب الحالة الرابعة القوة إلى أسفل والنقطة إلى اليسار. القوة إلى أسفل بتديني نيجاتيف فاليو، والنقطة على اليسار بتديني نيجاتيف، وبالتالي هتديني كلوك وايز دايركشن بوزيتيف.
بالنسبة للكلام المكتوب هو نفس تأكيد الحالات الأربعة اللي احنا شرحناها. نتنقل إلى الشريحة اللي بعد كده. بيقول لك عشان أستعمل التكنيك بتاع الكاش فلو مومنت ايكويشن بكتب عدة نقاط. النقطة الأولانية ساين كونفنشن الكاش فلو such that the positive value pointing up، يبقى المداخيل إلى أعلى بالنسبة للبنك هتبقى بوزيتيف. طيب بالنسبة لدراع المومنت هيحسبوا ازاي المسافة؟ قال لك المسافة هي عبارة عن 1 زائد اي، حيث اي هو الانترست برسنتج سواء كان ييرلي او مانثلي او حسب المسألة المعطاة، أس المسافة اللي هي التي. التي اللي هو النمبر اوف بيريودز، أس الزمن. number of periods measured from the cash flow to the pivot point or axis of rotation. انت دلوقتي هتجيب المومنت عند فين؟ فبتحسب المسافة بتساوي 1 زائد اي أس ان، حيث ان اللي هو الفترة الزمنية بتجيب بعد سنة بعد سنتين زي ما هنشوف ان شاء الله. بيقول لك thus the sign of the distance is moved to an exponent. الديستانس اللي هي الان بالسنين مثلا هتنتقل وتبقى هي أس للقوس اللي هو يشمل 1 زائد الآي. نقطة اللي بعد كده بيقول لك إن فور كاش فلو at pivot point تي بتساوي 0 والآي زائد 1 زائد الآي أس 0 بواحد. عند النقطة افرض أنا باخد بندنج مومنت عند نفس تأثير القوة، فميدل بندنج مومنت عند نفس النقطة هيساوي 0. طب ده هتجوز ازاي؟ هتبقى ضرب القوة في 1 زائد اي أس المسافة. المسافة نقطة منطبقة، ف1 زائد اي أس أي حاجة 0 بتساوي 1. يبقى في الحالة دي المومنت هيساوي قيمة القوة اللي أنت واخدها أو اللي هو الكاش فلو في الحالة بتاعتك. فبيقول لك أنا بدي لك مثال مبسط لبريزنت كاش فلو unknown بي بتؤثر في التايم 0، وبعدين هي إلى أسفل. أنت دفعت فلوس، المفروض بتاخد قيمة اللي هي زائد 10 في السنة الثالثة، وفي الآخر بتدفع مثلا 6 ممثلة بقيمة إلى أسفل نيجاتيف. الزائد 10 بوزيتيف طالعة لفوق، والبريزنت فاليو لأن أنت بتدفع فلوس يبقى ممثلة إلى أسفل بتحتسب كماينس بي. تعال ناخد البندنج مومنت عند بيفوت بوينت في الزمن 1. فبيقول لك إن السم اوف ذا مومنت حوالين النقطة دي بتساوي 0. يبقى ابتدي بالأول هقول ماينس بي، السهم نازل لتحت، النقطة على يميني هقول في 1 زائد اي اللي هو الانترست أس 1 لأن المسافة سنة. طب تعالى بقى ناخد النقطة بالنسبة للقوة زائد 10 هي إلى أعلى، فيبقى زائد 10، لكن النقطة اللي باخد حواليها المومنت إلى يسار نقطة تأثير القوة هتبقى 1 زائد اي أس ماينس 2، لأن دلوقتي بتاخد المسافة بعتبر إن ده صفر، النقطة على شمالي يبقى المسافة بين التلاتة والواحد بتساوي ناقص 2. تعالى بقى نشوف عند الزمن تي بتساوي 5، القوة نازلة لتحت فتبقى ماينس 6 في النقطة بتاعتي اللي هي نقطة 1 في 1 زائد اي أس 5 ناقص 1 اللي هي أس 4. كل السميشن ده بيساوي 0. هنشوف دلوقتي كتبها ازاي. ماينس بي في 1 زائد اي أس 1 زائد 10 فوق في 1 زائد اي أس ناقص 2 النقطة على شمالنا بمسافتين زائد ده ماينس 6 مضروب في 1 زائد اي أس ناقص 4. لما بيعمل ايكويتنج بيقدر يحدد قيمة البي بدلالة القوة اللي موجودة. لكن هنلاحظ حاجة إن السميشن اوف فورسز في حالة التايم فاليو لا تساوي الصفر زي ما هنشوف مع حضراتكم في الشريحة اللي بعد كده. قدامنا التايم تيبل متقسم إلى مسافات 1 2 3 4 تايم لاين إن ييرز.
عملت ديبوزيت بي بريزنت فاليو عند التايم تي 0، ومفروض متوقع ان انا اخد فيوتشر فاليو في ارو الى اعلى، لان انا دفعت فلوس داون ديبوزيت، هاخد فلوس يبقى اف الى اعلى. زي ما اتفقنا في موضوع الايكويفالنس ان بي لا تساوي الاف، البريزنت فاليو لا يساوي نيوميريكالي الفيوتشر فاليو، لكن كل اللي بيحصل انه ان في داله اسيه وبالتالي القيمه بتزيد، ومن المتوقع ان الاف قيمته اكتر من البريزنت فاليو. طب تعالى نشوف دلوقتي، هناخد بنجنج مومنت عند البيفوت بوينت عند نقطه A، حيث ان التايم بيساوي 0. سيجما ام ات A بتساوي 0. تعالى نشوف كل المومنت عند النقطه بيفوت عند التايم تي بيساوي 0. عندي البريزنت فاليو ممثله بسهم الى اسفل، يبقى ماينس بي في المسافه 1 زائد الاي اس 0 لان نقطتنا منطبقه، زائد الاف طالعه لفوق اهي، يبقى زائد اف، لكن النقطه اللي باخد حواليها المومنت الى يسارها، فبقول ضرب 1 زائد اي اس ماينس ان زي ما اتفقنا، اذا النقطه على الشمال فبحسب بالراجع، وبالتالي فنقطة اف بعتبرها كانها 0 وبروح ماينس في اتجاه الماينس، لكن التايم elapsed بيبقى اس، فبالتالي يبقى ماينس ان. ده زائد ده بيساوي الصفر عشان السميشن بيساوي صفر، هنقل البي في 1 زائد اي اس 0 للناحية التانية، لكن أي حاجة الأس بتاعها 0 بتساوي 1، فإذا البي هتساوي اف في 1 زائد اي اس ماينس ان. طبعا الماينس ان يعني هي بتساوي اف على 1 زائد اي اس ان اللي هي العلاقه المشهوره. برضو بالكتابه ان بي از داونورد فهي ماينس اف از ابورد فورس يبقى زائد اف، الاي نقطه عند 0 من بي، يبقى بالنسبة للقوة اف هي على يسارها وتبعد مسافة ماينس ان، والنقطة البي هي نقطة تبعد ان من تأثير من النقطة اللي بتأثر فيها القوة بي، وفي نفس الوقت هذه النقطة بي هي نقطة الانطباق مع الفورس اف، وبالتالي الديستانس اللي هو الأس هيساوي 0. نروح الشريحة اللي بعدها إن شاء الله. دلوقتي أنا عايز أجيب العلاقة برضو ان الفيوتشر فاليو بيساوي بي زائد اي اس ان بس بطريقه ثانيه، فبالتالي هاخد برضو ادي التايم تيبل متقسم من 0 1 2 3 مثلا ان ييرز ومنتهي بالان، باخد البيفوت بوينت بتاعي اللي هي النقطه بي، عندي الماينس بي في 1 زائد اي اس المسافه، انا عندي النقطه على يميني تبعد ان، يبقى في 1 زائد اي اس ان ناقص بي في 1 زائد اي اس ان. تعالى هنا النقطه دي عندي زائد اف في 1 زائد اي اس المسافة، النقطة منطبقة فهي 0، بودي البي الناحية التانية في 1 زائد اي اس ان بتساوي اف في 1 زائد اي اس 0 اللي هو ب1، وبالتالي الاف بتساوي بي في 1 زائد اي اس ان اللي هو العلاقة المشهورة بتاعتي. نروح الشريحة اللي بعدها ان شاء الله. ده كتاب، ده تيبل 4.2 اللي هو discrete cash flow examples illustrating equivalence من شابتر 4. قدام حضراتكم مثال، هذا المثال بيقول لك عندي سنجل كاش فلو اف البريزنت فاليو بتاعته بي. الموضوع الاستثمار او بيطرح على صيغتين، في عالم الواحد بيستلف ويقترض بيقول لك in borrowing lending terminology، فالسؤال بيتكتب كده، بيقول لك الفيرم بورس $1000 for 8 years، يعني مؤسسة استلفت مبلغ $1000 لمدة 8 سنوات. How much must it repay lump sum at the end of the 8th year؟ تسدد قد ايه في نهاية السنة الثامنة، ولكن كترمينولوجي كإيكويفالنس تكافؤ بيقول لك what is the future equivalent
يعني بيحول من موضوع الاقتراض والسداد الى ترمينولوجي تاني، مصطلح اخر وهو موضوع التكافؤ. فبيقول لك ايه هي الفيوتشر ايكويفالنس، يعني قيمه الفيوتشر المستقبليه، القيمه المستقبليه المكافئه في نهايه 8 سنوات ل $1000 في beginning of these 8 years. يبقى مين الجيفنج المبلغ الناس استلفته اللي هو البي $1000 طالع بسهم الفوق، ومين الانون اللي هو الاف. طب ايه الحاجات المعطاه؟ عدد السنوات 8 سنين وال10% زي ما حضرتك شايفين. فبيقول لك دلوقتي انا عايز اجيب الاف بدلاله البي، يبقى البي جيفن، يبقى بفتح قوس واقول اف على بي معطاه، وبالتالي افتح قوس اف على بي على اساس ان البي طار البي لان انا محتاج الاف، يبقى اف هتساوي الاف. دي الطريقه اللي هو احنا استعملناها قبل كده. كوما اي كوما ان، الاي 10% و8 اللي هي نمبر اوف ييرز. بيروح الجدول اللي هو سي تيبل سي 13، فبيطلع له ان المعامل اف على بي لازم يكون ازيد من 1، طلع عنده 2.1436، بيضربه في اصل المبلغ الاقتراضي اللي هو ال1000 يديله 2143.6. طيب لو احنا حبينا نحلها بموضوع التماثل مع الكاش فلو مومنت دايجرام، يبقى انا عندي بي بتساوي $1000، اي جيفن 10%، ان سواء ان كابيتال ان او سمول ان زي بعض، ان بتساوي 8. انا دلوقتي باخد النقطه البنجنج مومنت فين؟ باخد النقطه على هنا على اليمين، يبقى البي الى اعلى يبقى $1000 في 1 زائد الاي اللي هي 10%، تمام، أس المسافة اللي هي تبعد 8 لأنها الساعة الثامنة، وهذه النقطة على اليمين، يبقى أس 8، يبقى 1000 في 1 10% أس 8 بتساوي، عندي القوة لسه بتساوي ناقص اف اللي هي القوة إلى أسفل، والنقطة منطبقة، يبقى 1 زائد 10% أس 0 اللي هو 1. السميشن بيساوي الصفر، وبالتالي الاف هتروح الناحية التانية، يبقى 1000 في 1 من 10 أس 8 يساوي اف في 1، بتديني نفس النتيجة. باستعمال الكالكوليتور 1 من 10 أس 8 هتديني 2.1436. النهاية الفيوتشر فاليو بيساوي 2143.588. نشوف بقى المثال الثاني اللي هو انا عايز احسب. لو كان هو مديني الفيوتشر فاليو، بيقول a firm wishes to have 2143 8 years from now، لو هو عايز يخش في جيبه 2143، فعايز يودع قد ايه في البنك بفايده 10% علشان يحصل على المبلغ. هنا تحول المبلغ الى ايراد، وبالتالي لازم اودع، يبقى هنا ماينس. اذا تناولت المساله من وجهه نظر التكافؤ، فبيقول لك وات از ذا بريزنت ايكويفالنس، ما هو القيمه الحاضره المناظره للقيمه النهائيه لمبلغ $2143.6 ريسيفد التي اتلقاها استلمها بعد 8 سنين من الان على اساس فايده بتساوي 10%. تعال بقى ناخد النقطه هنا اللي هي نقطه البيفوت. عند النقطه دي جيفن 2143.6، الاول بنستعمل الفورمولا، انا عايز البي يبقى لازم الطرف اليمين يساوي بي، جيفن اف يبقى لازم افتح قوس واحط بي على الاف على اساس ان الاف تطير مع الاف، والطرف الشمالي البي يساوي الطرف اليمين اللي هو البي، كوما الانترست اللي هو 10%، كوما عدد السنين اللي هو 8. باستعمال الجدول بيقول لك ان انا البريزنت فاليو لازم تدي لك البي على الاف اقل من 1، وفعلا هي بتديله 0.4665 بتساوي $1000. يبقى لازم يدفع $1000 عشان يحصل على 2143.6 اذا استثمر بفايده 10%. البنجنج مومنت هنا تاخد السميشن، عندي البي نازله لتحت ماينس بي
في 1 زائد الاي اللي هو 1.1% أس 0 زائد الاف اللي هي 2143.6 ضرب 1 زائد الاي أس ناقص 8 والاي هنا ب 10%، فكأن هي تحولت ايكوال تو 0. البي هيروح الناحية دي بقيمته بس بي، والاف هنعوض ب 2143.6 1 أس ناقص 8، يعني هقسم أقول الإف على 1 أس 8 يساوي $1000 متفقة مع القيمة اللي حصلنا عليها باستعمال الجدول. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.